اكادير نهار على نهار كتزيان وكتطور، وهذه خدمة ديال كل يوم. فضاء الصحة للشباب ديال تالبوشت اللي جا حدا الحديقة ديال بني زيدون هو واحد بين 32 مؤسسة صحية ديال جهة سوس ماسة في المجال الحضري والقروي. حنا فرحانين اليوم بزاف ب la création ديال هذا le nouveau centre وبالزياره ديال السيد رئيس الحكومة والسيد وزير الصحه. تم الإعادة ديال التأهيل والتجهيز ديالهم لاستقبال المرضى في أحسن الظروف. شوفوا بان هذه المبادرة هذه قربات الخدمة الصحية من المواطن بشكل كبير. ساكنة المنطقة الحمد لله استقبلت هذا العمل بواحد الارتياح. مركز الإعادة ديال التأهيل تجهز حتى هو بمنشآت صحية ومعدات طبية عالية الجودة. برافو عليكم. كنت فخور فاش شفت كيفاش رجع المركز الصحي الحضري لحي القدس من بعد الأشغال اللي دارت فيه. هاد المصحه اللي هي كان فيها كل شيء، ولكن ما كانش بهاد المواصفات اللي وعدوا فيها دابا. هاد المنشآت الصحية، الموارد البشرية اللي مخصصة لها كتستهدف واحد العدد ديال مئات الآلاف ديال الساكنة، وذلك في إطار إصلاح المنظومة الصحية اللي كتعمل عليها الحكومة تنفيذا لتعليمات صاحب جلالة نصره الله.